اما بعد فيا حماة الاسلام وحراس العقيدة، انتقل الى روضة حبيب القلوب محمد. وافتحوا القلوب، فان الرسول محمدا عليه الصلاة والسلام اعظم جهاز ارسال عرفه العالم، وما زال وسيظل الاسلام سفينة نوح في خضم الحياة. افتحوا القلوب، فان جهاز ارسال الرسول العظيم يحتاج الى اجهزة استقبال صحيحة وسليمة. هناك قوم صالحون تمتعوا برؤيا الرسول في المنام، جاءهم في المنام مبشرا بالشفاء من الله. شوفوا بعدما عجز الطب وحار الاطباء من هؤلاء، يا ايها الاخوة الاعزاء، الامام شرف الدين ابو عبد الله البوصيري رضي الله عنه، صاحب بردة المديح التي قال فيها مولاي صل وسلم دائما ابدا خير الخلق كلهم، ساق النبيين في خلق وفي خلق، ولم يدانوه في حلم ولا كرم، فمبلغ العلم فيه انه بشر وانه خير خلق الله كلهم. هذا الامام اترك الحديث له ليحدثنا كيف رأى النبي في المنام. ومن رأى النبي في المنام فقد رآه حقا، فان الشيطان لا يتمثل في صورة النبي ابدا، كيف رآه الامام ابو عبد الله البوصيري رضي الله عنه. يقول الامام اصبت بالشلل، شلل نصفي. يقول الامام فلما اصبت بالشلل عطل نصفي وحار فيه وصفي. شلل مرض معجز وثقيل ومرير، ولكنه بلاء شغلنا عنه انما صبرنا عليه. والله تعالى يقول في حديثه القدسي الجليل: اذا ابتليت عبدي ببلاء في نفسه او ماله او ولده فاستقبل ذلك بصبر جميل، استحييت منه يوم القيامة ان انصب له ميزانا او انشر له ديوانا وادخله الجنة بغير حساب. بغير حساب. انما يوفى الصابرون اجرهم بغير حساب. وعزتي وجلالي لا اخرج عبدا من الدنيا واحب ان ارحمه حتى اوفيه بكل سيئة كان عملها سقما في جسده او اقطارا في رزقه او مصيبة في ماله او ولده، حتى ابلغ منه مثاقيل الضر، فاذا بقيت له سيئة بعد ذلك شددت عليه سكرات الموت، شددت عليه سكرات الموت حتى يلقاني كيوم ولدته امه. مرحبا بلقاء الله. كلهم يعبدوك من خوف نار ويرون النجاة حظا جزيلا، او ان يسكنوا الجنان فيحظوا بقصور ويشربوا سلسبيلا.
ليس لي في الجنان والنار حظ، انا لا ابتغي بحبي بديلا بغير حساب. الصبر نصف الايمان. الصبر هو ثبات باعث الدين في مقابل باعث الشهوات. الصبر هو احتمال الكذب. الصبر هو مقاومة النفس الهوى، وهوى النفس قد اعيا الطبيب المداوية. هو مقاومة النفس الهوى لئلا تنقاد للقبائح. ايها الاخوة الاعزاء، قال الامام: فلما حار الطب في شفائي صليت على رسول الله 100 مرة قبل ان انام. وكأنه يتوجه بهذه الصلاة الى رافع السماء بلا عمد. فان الصلاة والسلام على الحبيب المصطفى تفريج للكروب. ان الصلاة والسلام على رسول الله توجب شفاعته يوم القيامة. اليس هو القائل اولى الناس بشفاعتي اكثرهم علي صلاة.